يا مساء الفل. يلا نعمل احلى برجر مع بعض النهارده. على فكره احنا النهارده معطلين من الشغل لان النهارده عيد الاستقلال في امريكا والناس كلها بتعمل برجر وباربيكيو، فاحنا قلنا يلا نعمل زي الناس بالمره. وكمان النهارده مناسبه حلوه جدا. مصر هتلعب مع استراليا في كاس العالم ان شاء الله، فيا ريت دعواتكم لمنتخبنا القومي. ربنا يوفقهم ويوفق يا رب كل المنتخبات العربيه اللي مشاركه في كاس العالم السنه دي، ويرفعوا راسنا دايما زي ما هم رافعين راسنا ان شاء الله. برضه حابب اقول لكم يا ريت لو تتفرجوا على الفيديو للاخر لان في تكات وحاجات مهمه يمكن تلاقوها مفيده وتفيدكم المره الجايه لما تيجوا تعملوا برجر ان شاء الله. ويا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك للفيديو وتسيبوا لنا تعليق وتشتركوا في القناه، ومشكرين جدا. ويلا ندخل في الموضوع. اول حاجه لازم كل حاجه تكون متقطعه وجاهزه قبل ما نعمل البرجر، بحيث ان احنا نعمل البرجر ونحط السندوتش على بعضه وخلاص وكل حاجه تمام، بدل ما نعمل البرجر ونحطه على جنب ويبرد وبعد على بال ما نقطع السلطه والخيار والخس والكلام دوت. طبعا مش هينفع، فالافضل ان كل الخضار والحاجات اللي هنحطها على البرجر تكون متقطعه وجاهزه من الاول. دي اول حاجه. تاني حاجه بالنسبه للحمه، اللحمه افضل حاجه 20% شحم. طبعا ممكن ان انت تجيب اللحمه وتشكلها سواء باستخدام القالب اللي بيتباع في المحلات دوت او بالايد، مش مشكله. ايا كانت الطريقه مش هتفرق. انا بصراحه لقيتها عند الجزار جاهزه ومعموله فاشتريتها كده يعني. في حاجه تاني مهمه بالنسبه للحمه بتاعت البرجر. لو هتعملوا برجر اللحمه محتاجه تتفرم وش واحد بس، ما تفرموهاش وشين او ثلاثه. ليه؟ لان اللحمه لما بتتفرم بتخرج بروتين اسمه مايوسين، والمايوسين ده هو اللي بيساعد على تماسك اللحمه في بعضها. ولذلك انت لو هتعمل كفته افرمها وشين وثلاثه، ده حاجه كويسه لان يعني اللحمه هتتماسك. لكن لو انت عايز تعمل برجر والبرجر يطلع جوسي وما تحسش ان هو جامد كده ويعني كتله، افرم اللحمه وش واحد بس، او خلي الجزار يفرمها لك وش واحد بس. طيب احنا قلنا لا يعني لازم كل حاجة تكون جاهزة من الأول، فيلا نعمل مع بعض شوية صوص علشان نحطهم على البرجر. فهاخد هنا عندي معلقة أو معلقتين مايونيز، على حوالي معلقة من الكاتشب، على حوالي نص معلقة من المستردة، على شوية صوص حار يعني حوالي ربع معلقة كده، على معلقة من الريليش أو اللي هو الخيار المفروم المخلل دوت. حاجة بسيطة كده مش كتير. فاحنا هنعمله كده وهنقلب الحاجات دي كلها مع بعضها ان شاء الله. وده هيكون الصوص اللي احنا هنحطه على البرجر. يبقى كده عندنا كل حاجة، الخضر متقطع وجاهز وعندنا الصوص بتاعنا جاهز. الخطوة الجاية برضو ان احنا هنحمر الخبز، نحط عليه حتة سمنة او زبدة كده ونحمره برضو قبل ما نعمل البرجر عشان تبقى كل حاجة جاهزة. يخلص البرجر نحط على الساندوتش وكل حاجة تبقى تمام. ديت الشوايه اللي على البوتاجاز. انا كنت بفكر اعمله على الشوايه اللي بره، بس النهارده مطره والجو يعني عواصف وكده فمش هينفع اعمله بره، فقلت اعمله على الشوايه بتاعه البيت. سؤال: ينفع اعمله في طاسه؟ ابسولوتلي مفيش اي مشكله، اعمله في طاسه. ولو عندك الطاسه اللي هي كاست ايرون او اللي هي الحديد التقيله ديت ما اعرفش يسموها ايه، دي احسن حاجه ليه. او طاسه عاديه بيمشي الحال برضو، بس ما تخليش النار عاليه، يعني ما تعليش النار على الاخر عشان ما يتحرقش منك. هنحمر الخبز ازاي؟ في كذا طريقه. انا ممكن هي الشوايه دلوقتي على نار متوسطه لان انا مش عايز الخبز يتحرق، ولذلك انا حطيت قلت اعمل الخبز قبل البرجر لان البرجر محتاج نار عاليه. اوكي. طيب فاحنا ممكن يعني ببساطه نجيب حته سمنه بسيطه خالص كده، يعني 10 معلقه مثلا ولا حاجه، او زبده اللي موجوده عندكم. وادي الخبز بتاعنا اهو، نلحوسه كده شويه من الناحيتين ونحطه. وادي كمان واحد اهو كده اهو، كمان واحد. احنا يعني عايزين طبقة سمنة خفيفة جدا، مش عايزين نغرقه سمنة ولا حاجة. نسيبه كده لغاية ما يتحمص شوية وبعدين نشيله. خليه بقى كده مثلا دقيقتين ولا حاجة وبعدين نبقى نشيله. لا كفاية كده، حلو قوي، مش عايزينهم يتحرقوا كده، تمام. دي بقى اللحظة اللي احنا بنستناها من الصبح. هنحط البرجر. اوكي كده اهو. انا عليت النار على فكرة، لازم نسمع الطشة دي. 2 3
4. وهنبهرهم بشوية ملح صغيرين جدا، حاجة بسيطة خالص يعني، كده اهو على الوش ده. وكمان رشة فلفل بسيطة، ونخليهم على الجنب دوت حوالي 3-4 دقايق. وطبعا حسب ما انتوا حابين تسويه، في ناس بتحبه يعني مستوي يعني ويل دان، وفي ناس بتحبه ميديوم ويل، وفي ناس بتحبه رير يعني ني شوية. طبعا احنا كعرب بنحب الحاجة تكون مستوية كويس طبعا، فانا بحاول اعمله ميديوم ويل. نقلبه بقى على الناحية التانية كده، ونخليه يستوي كمان 3-4 دقايق على الناحية دي. وبرضه نديله رشة ملح ورشة فلفل على الناحية ديت. طيب كده البرجر استوى وبقى تمام. هنحط عليه الجبنة، دقيقة بس نسيبها تسيح. نعمل الساندوتش ازاي بقى؟ نحط عليه الصوص اللي عملناه الأول، ونحط عليه شوية من الخس المبشور دوت جميل ده، وهنحط عليه طماطم برضو شرايح كده اهو، وشوية مخلل حلوين كام حتة كده، وشوية بصل برضو حلوين كده بس. وهنشيل البرجر كده اهو، وهنحط عليه النص التاني، خليه على جنب. طيب احنا عملنا كلاسيك برجر، يلا بقى نعمل واحد دبل سماش برجر. هنعمل 2 سماش برجر ونحطهم مع بعض. فهنخلي الشواية، نعلي النار علشان اهم حاجة ان هو يتلسع. طبعا لو هتعمل سماش برجر يفضل ان اللحمة تكون كور، مش اوريدي متشكلة على شكل برجر. وبعدين لما تيجي تحطهم على الشواية ابعدهم عن بعض شوية، علشان لما تيجي تضغط عليهم يعني مساحتهم هتزيد، فمش انتش عايزهم يلزقوا في بعض. سيبهم على الوش دوت دقيقة واحدة بس عشان يتلسعوا من تحت شوية. طيب يلا بقى نقلبهم على الناحية التانية كده، خليهم بعيد عن بعض شوية، وهنضغط عليهم. ممكن بقى نعمل ايه؟ ممكن نضغط عليهم بحتة ورقة كده وبالسباتشولا، وممكن السباتشولا نضغط عليها بالشاكوش بتاع اللحمة دوت كده، نفعصها شوية. نعم كده. او يا حبذا لو عندكم واحدة زي دي كده، فهنا ونضغط بيها كده. تمام كده. وهنقلب. هي خلاص دقيقة على الوش ده وتكون استوت خلاص. والسماش برجر ما بنحطلوش بهارات من الناحيتين، بس بنحط له بهارات من ناحية واحدة بس. شوية ملح، شوية فلفل. تمام كده. وخلاص انا طفيت الشواية. طيب الخطوة الجاية ايه بقى؟ هنحط جبنة على واحد بس منهم، مش على الاتنين. خلينا الاول نجهز الخبز بتاعنا. ادي الخبز، هنحط عليه شوية من الصوص. وهناخد ده
هنحطه فوق ده كده، وهنشيلهم الاتنين نحطهم هنا كده، وهنغطي بس وتمام التمام. وهنقدمه زي ما بقدموه في المطاعم، هنلفه كده كده هو تمام. وهنقدم معاه شوية فرايز، وبقى عندنا أحلى برجر. يا ريت لو تجربوها، تجربوا الوصفة وتعرفونا وتقولوا لنا إيه رأيكم. وإذا كنتوا استفدتوا حاجة، أي معلومة مفيدة من الفيديو دوت، يا ريت تعرفونا. وزي ما قلت لكم احنا قناة جديدة وما عندناش فيديوهات كتير، يعني ما عندناش تعليقات ولا ما عندناش مشتركين ولا حاجة. فلو حابين تسيبوا لنا تعليق وتشتركوا في القناة وتعملوا لنا لايك للفيديو، هنكون ممنونين كتير. وبرضو في الآخر ما ننساش ادعوا لفريق مصر النهاردة في مباراته ضد أستراليا، وربنا يوفق كل المنتخبات العربية إن شاء الله. ونشوفكم قريب مع وصفة جديدة من قناة بيت العز يا بيتنا.